السلام عليكم حال شباب، معكم شاركيات شركة جالكم فيديو جديد. طيب شباب، اليوم راح نلعب مع بعض لعبة Zombie Army 4 Dead War مع راغد. هلا والله، هلا والله. طبعا هي من اكثر العاب الزومبي اللي نوعا ما قريبه ل Black Ops Zombie. هي مو قريبه بال gameplay، قريبه من ناحية الجو، انه هتلر ونازيه وحرب عالمية ثانية وشيء من الكلام. سويت فيديو اول لعبنا فيه ال campaign او ورجيتكم gameplay لل campaign. اليوم راح نلعب مع راغد ال horde، اللي هي تقريبا فينك تقول رغيد انه نفس راوندات الراوندات الزومبي. ما بعرف اذا فيها أيوة. الغاز او Easter egg، ما اظن، بس هنفوت نجربها مع بعض. وبس حابب احكي انه في giveaway على نسخه للعبة بس على ال PC. ادري عدد جدا كبير منكم ما يلعب على ال PC، بس ايه عندي كود لل PC. اذا بدك تشارك بال giveaway كل عليك تسويه ادعم الفيديو بزر ال like واترك اي تعليق في انستغرام، تويتر او ايميل، وان شاء الله بعد يومين ثلاثة راح اختار فائز. فيلا invite رغيد. في شيء فينا نضبطه قبل لا نفوت على ال game؟ player بس ال character. انا بغير. بدك تغير الاسلحة؟ ما فيك، level ك صفر. انا level ي 4 ولسه ما فيني غير اسلحة. روح على ال player، عاطينك ثلاث اسلحة فينك تختار منهم. حاول تسوي equip ما راح تقدر. اح والله صح. يا ولد انا مدركها. شكلي شخصيتك كانه شو اسمه؟ دمسي صح؟ ايوه انت رياضي؟ round 100 اليوم. يلا يلا سوي رياضي. يلا رياضي. طبعا رياضي هي ready. اخترت ال map الاول؟ هذا ثاني map، ال map الاول دركت امه انا وحيك غثيث. Villa della Morte، Villa della Morte يعني فيلا المورتي، هاي الترجمة شباب. الله عليك لو الترجمة كلها هيك سهلة. okay صح، انت لعبتها امبارح كثير، انا ما لعبت، التحكم عندي مضروب شوي. لعبت game ين، وصلت round 100 وطلعت. معنا بس مسدس حاليا. شو حكيت؟ وصلت round 100 وطلعت؟ okay مليت يا رجال. يلا بس امشي. ها ammo هون. ammo full، ammo full. هون في قنابل على ما اعتقد. round 1. شيل قنبلة يا ولد. جاي جاي. ما في، اخذتهم يا حرامي. اخذت اثنين. صح. ال combo بتسويه لازم ما تسوي miss للطلقات، بيجيك combo. والله هذا راح يكون صعب لك رغيد، انت احول. ها طب اسمع، تتحدى مين يجيب combo اكثر؟ يلا اصبر. ها بس مش من هال round، هال round تدريب. okay. ثاني شيء لانه ما معنا الا pistol. اوف في ناس عم يحلوا لغز Tag der Toten هنيك. كم ال combo هلا عندك؟ نعم اخوي، انا combo 9 حاليا. صوتك بقطع. الو الو. راح ال combo يلعن. بال pistol بتجيب miss كثير، خلينا من لما يكون. لو طخيت على هي اظن راح يصير boom صح؟ لا لا لا، خليها للراوندات اللي غيرها. هلا خف، هلا خفاف، بس هي مرة واحدة. okay عبي ammo يا ولد. والله عددهم كبير رغيد، انا اسف. اذا هذول عددهم كبير لسه ما شفت شيء. okay. شو بيصير لو ضغطت X هون؟ رغيد؟ ثواني، في عندي سوبر انا. انت عندك سوبر؟ ضغطت X على جهاز غريب يا اخي ورا. هذا اول خطوة من اللغز. هاي في لغز؟ طحت؟ لا بس لا هذا تراب يا رجال. قلت لك انا ليش انا صاير غبي هاليومين، حتى امبارح بيحكي لي اشياء غبية وانا اصدق. هلا صدقت انه لغز والله. لا انت بس تثق فيني زيادة عن اللزوم. صح، هاي مشكلتي انا. انا combo 19 هلا بشار. انا 30 بدون صفر. هي هموت. 30 بدون صفر. okay تعال تعال، في سلاح فوق، sniper ات طلعوا. وين وين وين؟ هون. يلا. فوق فوق عندي. هلا بال sniper بتشوف اللعب كيف. ما في ammo، ما في ammo. ها خذ ال sniper روح عبي ammo. وين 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 ال sniper؟ هاي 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 هاي. Okay. هذا M1 Garand. كانوا في زومبي بانزر. هذا البانزر اعطيه melee، ها اقتله melee اسرع. القم. هلا بيجيك finisher عليه. روح روح. ايوه ايوه ايوه. لما تسوي take down بيعبوا لك health بشار. ها okay okay. لا انا هطيح مرة ثانية شكلي. طب انا معي medkit وعم بضغط سهم لتحت بس ما بيعبي لانه full بيكون. Okay يلا بشار. شو اسمه؟ شو صار؟ اخذت M4. وين من وين؟ انا بدي عم دور عليهم. زومبي معه سلاح، قتلته واخذته منه. Okay بس خلص ال ammo رايح اعبي. سلاحك حكى almost out of ammo، ارجع. Supply incoming. شوف شوف. اسمع اللي كنا نعبي منها ال ammo اختفت. فيك تضغط L1 على zombies اللي هم بعد ما يطيحوا تاخذ منهم ال ammo. زومبي معه سلاح. بشار التأشير نفس نفس Warzone، سهمين فوق. Okay خلص خلصنا. Wow. Okay لا لا ما بدي اموت مع السلاح. لا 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 لا. Okay كمان. لا طحت. لا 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 رغيد لا. جايك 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 جايك. اجالي shotgun خرافي. جايك جايك. في وراك. ايوه راح امسكه. وراك sentry gun. قتلته. فيك تاخذ سلاحه على فكرة، فيك تاخذ الرشاش اللي كان معه الكبير. Okay طب انا قبل ما اموت كان معي shotgun، اختفى لما متت. لا ليكو تعال خده اذا بدك، انا عندي الهي shotgun نفس تبع Advanced Warfare اللي بيطلع من ال package. اخذته. عرفته. رش يا واد رش. هذا سلاحه بيتعبى ال ammo تبعه؟ لا لازم تقتل شخص ثاني نفس الشيء. يلا بشار لما عندك حجة لازم تجيب combo عالي. 15 خلص ال ammo. ندم انه اعطاني السلاح. قوي ولا ضعيف؟ خرافي. ما عندي. هي هو هوي. احا انتبه انتبه، هدول نفس تبع متفجرين. مت على طول، لا تموت رغيد. ما عليك، هدول نفس تبع World War 2 زومبي يلي بيجوا عليك بيتفجروا. اوه ابعد عني، بطل في ammo. Okay طب روح هلا عن جد ابعد عني. قدام شي bomb. خلص باقي 4 زومبي، جهز حالك حتعيش. جاهز. عشت. طيب اخذ medkit. وين medkit؟ ورا بال spawn، اخذت واحدة وفي واحدة. خذ لك زومبي معاهم shield. Shield ماسكينه. هدول كيف زومبي؟ معليش. صح. او رغيد في electric grenade، اخذت واحدة. Okay. صح انا بدي tab. زومبي معه سلاح، زومبي معه shield. بعد شوي بيجينا زومبي. خلينا يا شباب، خلينا نتفاهم، ما في داعي تذبحونا. انت شفت الزومبي اللي بيرمي جماجم؟ ولا لا. والجماجم هاي بتعيش وبتطلع متفجرات، هلا بتشوف. صح. تو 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 كان ورانا، قتلته. اسمع، الزومبي معاه shield وبرمي قنابل وبرجع بتخبى ورا ال shield. تعال تعال، داخل شوفه الجو. بالداخل. هذا داخل الجو اكثر منا هذا. صح. حسوي له take down. Okay. Okay، اخذت راسه وقطعته بال shield. ايه. متوحش رغيد. كانوا فيني ايه اضربك؟ خلص خلص، مات مات مات. لا، في نوع جديد، زاحفين. ييه. Crawlers. المفروض ال crawlers هم النوع الضعيف، بس ليش حاسهم هون اقوى؟ هم دمهم هم سريعين بس دمهم واطي. شو الليزر؟ شو الليزر اللي من بعيد؟ لا تقلي زومبي. شو؟ Sniper. في zombie sniper من بعيد. بالله عليك. والله. أح. والله في zombie sniper اختفى. لا ليكو ليكو فوق، انتبه. Round 9، round 9 هون صعب يا اخي. Round 9 Black Ops شغل اي كلام. مسدسات round. في supply drop جاي، ان شاء الله تكون medkit. زومبي مع منشار، انتبه وراي. صح، بس بشار انت حاول تستخدم ال take down لانه دمك بيتعبى بال take down، يعني لو ما عندنا med طب kit. ال take down hold knife؟ بس X، بس X، بس X. Hold X. مش hold، بس X، اضغط ضغطة X. Okay okay. في زومبي منشار شكله بخوف، انتبه. ايوه. اوه اوه اوه. هذا بس تقتله اكيد فيك تاخذ المنشار منه. صح؟ خلينا انا اقتله. في اثنين. لا، سوى لي take down. يا متت؟ الله، قتلني. عم استنى في revive بس جاي محبس جاي. عندي. لا محبس، shit. عم بحميك عم بحميك، روح روح روح. شالني، خلص شالني. Game over على الاخير؟ انا بستناك انا عم بشوفك هلا، يلا روح. Oh shit، لا لا، انا مالي محترف كثير بهاللعبه. ولا قنابل ما قنابل، هذوك متجمعين. Game over؟ مش عارف. طح، حاول تقتل حدا يمكن اعطوك. قمت؟ عم بيعمل لي finisher، عم بيقطعني. GG. خلاص؟ لا كان عندي فرصة يا اخي، شو كان لازم اسوي؟ لا خلاص، شوف ال score. خلاص شوف خلاص ال accuracy. خلاص يا حبيبي خلاص. شوف ال kills، شوف ال kills يا رب. Okay شباب، ف Highest combo 40، highest combo 20. Okay، ولا خلنا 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 نشوف رغيد يخلص. Okay كمل رغيد. Okay شو كمان فيه؟ بس خلاص يلا. خلاص؟ كمل. اذا بدكم تجربوا لعبه فيها زومبي يطخ، زومبي معاه shield ويرمي قنابل، zombie sniper، زومبي منشار، زومبي معاه death machine، ف Zombie Army هي اللعبه. والله شوف ال stress اللي اللعبه بتحطك فيه حلو، هيك حواليك زومبي في كل مكان وصعبين. يعني احنا كمان عم نلعبها normal، يا ريت يعني تخيل لو حاطينها hard. وكمان 4 لاعبين يعني، بس ما اظن في لها الغاز طبعا. بس اعطيكم فكره، اللعبه فيها ال horde لعبناه حاليا هو راوندات، وفيها ال campaign. ال campaign اظن لحالك صح رغيد؟ لا لا كمان لا لا، campaign 4. حلو، كمان ال campaign فينا نلعبها مع ناس. فاي شباب، هذا اليوم اتمنى يكون عجبكم. اذا عجبكم الفيديو فعلا وشفت ناس بدهم يعني اكمل العاب ال campaign او هيك، نسوي ان شاء الله. ايوه، لو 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 عجبهم نلعب ال campaign سوا عادي، نلعب ال campaign بث مباشر او فيديوهات. فاذا حابين تفوزوا بنسخه اللعبة على ال PC، راح احاول اجيب على ال PlayStation، راح احاول، بس حاليا اللي عندي الكود الزيادة PC. اذا حابين تفوزوا بنسخه عليها، كل عليك تسوي اعملوا بزر like، اتركوا اي تعليق وبس. كان معكم شركيات شركة كيش، كم فيديوهات ثانية ان شاء الله. السلامة.